Mais attendez, pour plus de recettes, abonnez-vous à ma chaîne YouTube, cliquez sur la cloche et aimez ma page Facebook et Instagram. سلام، اليوم جبت لكم حاجة حلوة، تبعوني تشوفوا المكونات. نحتاجو 250 غرام دو بسكوي، 500 غرام دو فريز، 100 g de sucre glace, 125 g de beurre, 75 g de sucre cristallisé, 30 centilitres de crème fraîche à 35%, 30 g de gélatine, عندنا تاني الماء 125 centilitres et 150 g تاع الماء واحدة أخرى. Alors لهنايا فهادوك les 150 g تاع الماء نحطو لا جيلاتين ديالنا. علاش exactement 150 grammes? Parce que 150 grammes c'est 5 fois les 30 grammes de gélatine. دايما كي تكون عندكم جيلاتين en poudre الماء اللي تخدموه فيها ضعفوه ب5 خطرات الميزان ديال لا جيلاتين. alors الزبده ديالي ذوبتها اي لو بسكوي رحيتو رقيق، نخلطهم مع بعضهم. تقدروا تزيدوا لهم سكر، تقدروا تزيدوا لهم لا فاني، القرفه، كيما نتوما حبيتو، يعني كيما حبيتو كيفاش تعطروا لو بسكويت ديالكم. باغ لا سويت نديرو في لو مول ديالي، ديروا نيمبورط كال مول اللي حبيتو، ليسونسيال يكون عالي، هذا ما كان. تستويوها مليح بالمغرفه، لا ماريز ولا اون كويير، une cuillère normale, une cuillère كبيرة، une cuillère à soupe. Donc تستويو مليح le biscuit ديالكم في le moule. Par la suite تاخدو un ramequin ولا كاس ولا وتعبزو عليه باش يكون مستوى واحد، يكون نيفو واحد. من بعد ما تنساوش تدخلوا لو مول ديالكم للفريغو باش لو بسكويت ديالكم يجمد ويشد روحو. من بعد ناخد لا فريز ديالي، نزيد لها لو سكر كريستاليزي ونزيد لها لي 125 مليلتر دو. دونك الماء الاول، الكميه الاولى خدمنا بها لا جيلاتين والكميه الثانيه خدمنا بها لا فريز. لهنا نخليهم يطيبوا. من بعد كي يكملوا، كي تشوفوا لا فريز ديالكم دابت، ارحيوها بالميكسور pour que ça donne un jus de fraise ou là un sirop de fraise. La crème fraîche ديالي ناخدها نضربها مليح بالباتور، طلعوها ان شونتيي. لازم تكون باردة اوسي لا كريم فريش ديالكم. ونصيحة تقدروا ديروا لو ريسيبيون هدايا مع لي فوي تاع الباتور، تقدروا ديروهم في الفريغو باش يكون بارد في بارد. كي تبداو تطلعوا لا كريم ديالكم، تبداو تضيفوا لو سكر غلاس بالعقل en 3 parties تضيفوه ولا en 4 parties. l'essentiel ماشي على ضربه. لهنا باش تطلعوا une crème chantilly. و اون استوس باش تشوفوا بلي باش تعرفوا بلي لا كريم شانتيي ديالكم راهي طلعت ونجحتوا فيها. شوفوا غير تكملوا اقلبوا لو ريسيبيون ديالكم، الا ما طاحت لكمش معناتها vous avez réussi. لهنا بعد ما رحيت لا فريز ديالي، ناخذ هذيك لا جيلاتين، شوفوا كيفاش جمدت، ناخذها ونحطها في لو سيرو دو فريز. هذيك لا كريم فريش ولا لا شانتي دخلتها في الثلاجه تبرد لي مليح، وبعد ما برد لي لو سيرو ديالي رحت ضفتو على لا شانتي اللي خدمناها باللو سكر اي لا كريم فريش. الوغ بور لو سيرو بالكو ضيفوه على ضربه، سينو راهو رايح يطيح لكم كامل لا كريم ديالكم اي كيلي ما درتو والو. دونك ضيفوه en 3 parties بالعقل. اي vous faites هاد لا تكنيك، يعني تجبدوا الخليط ديالكم من التحت للفوق avec une spatule.
Donc, بعد ما برد لي le biscuit, نجيب la crème ديالي et je la verse sur le biscuit وندخلهم للفريغو يقعدوا واحد ربع سوايع à peu près. انا خليتهم ربع سوايع. كي خرجتها زينتها بلا شونتيي et la fraise. Donc vous avez vraiment le choix على طريقة التزيين كيما حبيتو. Donc هذا هو le résultat final تاع le layer cheesecake. علاش سميتو layer cheesecake parce que c'est pas vraiment un cheesecake. Donc ما فيهش le cheese, c'est-à-dire ما فيهش le fromage. J'ai mélangé la recette تاع en fait, j'ai fait un mélange de deux recettes. تاع le cheesecake et تاع la charlotte et c'est ce que ça donne. C'est vraiment super bon. ان شاء الله لا روسيت تاع اليوم تكون عجبتكم وان شاء الله تقدروا تعاودوها في الدار وتردوا لي بالخبر. À bientôt. Mais ce n'est pas encore fini. Si ma vidéo te plaît, n'hésite pas à liker et à la partager avec tes amis.